ايه بعدين صاروا يحفروا، طالعونا، طالعوني انا وبنتين طيبين وجوزي واولادي اثنين توفوا كمان. كنت حامل بشهري كمان، اسبوع بشهري كنت. ايه بعد ما طلعت حوالي 6 ايام 5 ايام ولدت انا ولد يتيم الاب وما له اخوة بنفس الوقت، صعبة كتير، شي ما بنوصف. هاولا أولادي، هاي قوس بنتي وهاي لعبتها، كانت نايمة جنبها أكتر شي، وهاو دفاترة، هاي جلاء ابني، وهاي آخر وظيفة بتكتبها بنتي. كتير بقول على يكونوا حوالي عم يلعبوا، اللي بدهم اياه بجيب لهم اياه، بس لو ضلانين.